السلام عليكم ورحمة الله. حلقتنا لليوم تويوتا كريسيدا. ما بدي أقول شعر وأتغزل بالسيارة، ولكن حلقة اليوم ذكريات الماضي، إن شاء الله تكون ماضي سعيد علينا كلنا. شايفك بتضحك. قبل ما نبلش حلقتنا تحضر الحلقة ومو مساوي اشتراك بقناة عرب جي تي بتزعلنا منك. ساوي اشتراك، فعل الجرس مشان تكون أول الأشخاص اللي يشاهدوا الحلقة. بسم الله نبدأ. هيا بنا. قبل ما نبلش حلقتنا أعطونا تقييمكم للسيارة من 100. يا عين على الاختراعات، شوف الإبداع بحقبة الثمانينات. ما في داعي تمسك حزام الأمان، هو بيجي لعندك أنت بس بتشبك هذا الجزء الصغير هون أمورك 100%. بسم الله الرحمن الرحيم. نجمة اليوم تويوتا كريسيدا الجيل الثالث موديل 1986. ما شاء الله السيارة الله يبارك لصاحبها بحالة جدا ممتازة. السيارة ماشية 62 ألف كيلو، الله يبارك ما شاء الله. من وين بدي أبلش لكم القصة تاعت تويوتا كريسيدا؟ يعني ذكريات الماضي السعيد. الكل بيحضر الحلقة بتذكر سيارة تعلم عليها سواقة، سيارة كان يطلع فيها هو أصحابه، أول سيارة بحياتك هاي السيارة. فيعني ما شاء الله كمية ذكريات مرعبة بالذات في منطقة الخليج لهاي السيارة. الفكرة الرئيسية لما تم إطلاق تويوتا كريسيدا في البداية في عالم السبعينات كانت السيارة بالأساس إنه تكون سيارة عائلية متوسطة الحجم، مليئة بالأوبشن، مليئة بالإضافات، مريحة. هلا هذا الجيل الثالث السيارة اللي معنا لليوم كل هاي المواصفات موجودة فيها وبقوة. بتلك الحقبة من الزمن عالم الثمانينات هاي السيارة كانت إشي مو عادي، سيارة جدا مريحة، مصات الصدمات مستقلين، فيها كمية إضافات. هلأ بالزمن تاعنا بجوز تضحك عليها كمية الإضافات، ولكن كمية الأوبشن كثير كبيرة الموجودة فيها. فمثلا السيارة عليها مرايا كهربائية، عليها تدفئة مرايا أثناء الشتاء، ما بتغبس المرايا عليك، ما بيكون عندك مشاكل. في زر هون كروز كنترول. بحقبة الثمانينات مو كل السيارات كان عليهم مثبت سرعة. المسجل تاع السيارة شايفين حجمه عملاق، تيب يا الحبيب. ذكريات. إذا أنت بتحضر وكنت عن جد عندك سيارة تيب يعني أنت وحش مش عادي. مسجل، سماعات منتشرين بقدام ورا، هاي إضافات قوية تعتبر بهداك الزمن. طلعوا المكيف، أزرار بسيطة التحكم فيهم. المكيف تاع تويوتا كريسيدا يعني أسطوري مو عادي. فريزر، ثلاجة، لليوم هذا ما شاء الله تتجمد وانت قاعد بالسيارة حتى لو الدنيا صيف. اليوم بنصور الحرارة بدبي 42، الأجواء كأنه أنا طالع بسيارة موديل 2020. ما عندي أي مشكلة بالسيارة ما شاء الله. السيارة حقبة الثمانينات شايفين عند الجير بوكس في زر هون إنه بقول لك وضعية عادية للقيادة أو وضعية باور، إنه أنت تدوس تصير السيارة أقوى. لا يفوتكم تشاهدوا الحلقات السابقة لبرنامج سبيشال كار. شوف الإبداع وين كانوا اليابانيين بهذيك الحقبة من الزمن. أنا بالنسبة إلي بعتبر اليابانيين كانوا قمة الإبداع تاعهم والأوج تاعهم في حقبة الثمانينات والتسعينات. يعني كانوا بنفسوا الأوروبيين بقوة، بنفسوا الأمريكان بقوة. أوبشن، إضافات، مواصفات، قوة محركات، كله صح. اليابانيين أنا مو ضدهم بالحقبة الحالية اللي إحنا بنعيش فيها، ولكن يعني اتأخروا مقارنة مع المنافسين. وزن سياراتهم عالي، محركاتهم دائما أضعف من المنافسين. في الماضي كان محركاتهم قوية، تسارعات قوية، أوبشن، إضافات، مواصفات، كانوا سباقين، كانوا يقدموا سيارات عملية بأسعار جدا مميزة
ومنافسة، وبقول لك خود احنا يا المستهلك بدنا نفيدك، بدنا نقدم لك سيارة زي هاي ما تخرب. يعني تخيل الشركة اللي تبيعك سيارة ما بتخرب، يعني هم بيخسروا بقطع الغيار تاعت السيارة، انه السيارة عمرها ما بتخرب. كانت تيجي اساسي جير بوكس اوتوماتيكي 4 سرعات، واضافة جير عادي 5 سرعات، انت بتختار اللي بدك اياه. فعلا اليابانيين كانوا مبدعين بهذيك الحقبة من الزمن. احكي لكم شوية معلومات عن ميكانيك هاي السيارة. السيارة هاي الجيل الثالث، عليها محرك 6 سلندر ستريت خطي 2800 سي سي دبل كم شافت، بيولد قوة 156 حصان. لا تضحكوا على الأرقام، بهداك الزمن لما تقول سيارة 200 حصان كانت صاروخ أرض جو على الشوارع. 900 حصان 800 حصان انسوها هاي الأرقام. بهداك الزمن هاي السيارة جدا ممتازة. السيارة تندفع بالعجلات الخلفية، فالشباب كانوا يعني تعطيك شوية انزلاقات شوية درفتات تستمتع بالسيارة. عشاق السيارات لكم نصيب بتويوتا كريسيدا، لأنه أقوى إصدار كان لتويوتا كريسيدا الكل بيعشقه. تويوتا كريسيدا عليها محرك تويوتا سوبرا 1JZ، فتخيلوا الموضوع تيربو 6 سلندر صاروخ موجه. كانوا يحكوا عنها بهديك الحقبة من الزمن سوبرا 4 أبواب، فتخيلوا الموضوع صوت طرب أكشن بسيارة فخمة عائلية. فسيارة عملية بامتياز، فيها متعة قيادة، فيها راحة مو عادية، سيارة خطوط. معدل استهلاك البترول بهذاك الزمن يعتبر جدا ممتاز لسيارة عائلية. شوف المقاعد تاعتها يعني مريحين جدا، ما شاء الله سيارة مميزة. أنا جبت هاي السيارة لأنه يعني عدد كبير منكم راح يتذكر ذكريات جميلة جدا، أيام جميلة جدا. هاي السيارة ترسم الابتسامة، بتتذكر أيام عائلية جميلة. تويوتا كريسيدا كاسم وعلامة تجارية استمر تقريبا 30 سنة، بلشت بالسبعينات انتهت في التسعينات، أتوقع 96 آخر موديل كريسيدا. بعديها خلص وقف هذا الاسم نهائيا. الفكرة الرئيسية بدكم تكونوا عارفين إنه شو المخطط اللي كانت تمشي عليه الشركة اليابانية الأساسية. شركة تويوتا في عام 1983 قررت إنه بدها تطلع العلامة التجارية المميزة الفخمة الفارهة تاعتها اللي هي كلكم تعرفوها لكزس. كانت كبروجكت موجود بشركة تويوتا اسمه البروجكت F1. في عام 1989 شركة لكزس طلعت أول إصدار لها، كانت السيارة الأسطورية لكزس LS. الهدف الأساسي لها تدخل السوق الأمريكي بقوة. السوق الأمريكي يعتبر أهم سوق سيارات في العالم دون منازع. ليش؟ أكبر سوق بالعالم، أكبر مبيعات بالعالم. فلكزس دخلت هذا السوق، أخذت حصة سوقية مرعبة من خلال لكزس. هلأ كريسيدا كانت تبيع هناك، ولكن صار التركيز تاع تويوتا على اللكزس أهم شيء. هلا في سيارات كانوا طالعين بيمثلوا هاي الفئة أيضا من عند تويوتا، اللي هي تويوتا كامري، كانت مو دفع خلفي، كانت دفع أمامي. فجماعة تويوتا حكوا خلينا خلص نقتل اسم كريسيدا، نركز على لكزس كسيارات فخمة فارهة تنباع على السوق الأمريكي وأسواق الشرق الأوسط، تنباع بالعالم كله. فقتلوا كريسيدا. كامري ظلت مستمرة بفكرة أنه هي سيارة عائلية بامتياز، ولكن دفع أمامي مريحة وكل هاي الأمور، ولكن يعني كانت الكريسيدا أقوى وأفضل من كامري كفخامة وجودة. صارت لكزس هي الأساسية من ناحية أنه سيارة فخمة فارهة مميزة. كلياتكم عشاق سيارات راح تقولوا لي صهيب ادعس أعطينا شوية أكشن. يعني السيارة صراحة بالنسبة للزمن اللي احنا فيه مو سيارة رياضية قوية. خلينا ندعس لكم دوسة، نكبس الباور، نحط لكم هاي لو جير عشان تكون الغيار الأول. هاي دوسة لعينكم. قربنا على 100. سيارة مو صاروخ، ولكن بزمنها كانت إشي إبداعي مو عادي. كل الشكر لصديقي حمد العليلي صاحب هاي السيارة، قدم لنا إياها مشان نسوي لكم حلقة سبيشل لعيونكم متابعين عرب جي تي. إحنا ببرنامج سبيشل كار بنجيب أي نوع من السيارات يعتبر سبيشل، له قصة، سيارة معدلة، سيارة مزودة، أي شيء سبيشل ما بنقصر معكم. عندك سيارة مزودة، عندك سيارة سبيشل، تواصل معي عبر حسابي على الانستغرام
وإن شاء الله يكون في نصيب ونجرب سيارتك وتطلع ببرنامج سبيشال كار. نحو شعارنا الدائم للعالميين باسم العرب، مع عرب GT. في أمان الله.